السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، تكون صحتكم لاباس. البنات، اليوم راح ندير معكم فيديو جديده. كما راكم تشوفوا كاين تحضيرات. هذو التحضيرات وشن هما؟ على واش؟ على خاطر راح نمد اليوم باذن الله، راح نمدو شهادات معتمدة للمتربصات توعي اللي داروا عندي دورات من قبل. راكم تشوفوا يا البنات، هنايا راني وجدت les tables، يعني ما درتهمش في الورشة تاعي على خاطر الورشة تاعي شوية ضيقه. خرجتهم في الصالون كيما راكم تشوفوا، حطيت هذاك الكادر، من بعد راح نهضروا عليه، هذاك الكادر تاع cuisine الاصيل. شوفوا هنايا راني حضرت les tables اللي شاركتهم معكم اخر مره، يعني كنت شريتهم وقلت لكم كيفاش خدمتهم. درتهم يعني في العرض، درتهم ماشي كيما الطابله الاولى، باش كي نحب نلزهم مع بعضهم نديرهم كي شغل طابله وحده ولا نفرقهم كيما فرقتهم دوكا. شوفوا شحال جاو هايلين وعمليين، وفكره بزاف بزاف هايلة. يعني اللي حبت تستفاد منها ايضا راح نقول لها يعني فكرة بزاف هايلة وعملية. هنايا راني وجدت الكراسة، وجدت même les plateaux باش كي يجوا المتربصات يحطوا الحلوى تاعهم. على خاطر يعني كيفاش راح نخدموا اليوم، ديت موعد مع الاساتذة. الاساتذة هما اللي راح يديروا اختبار المتربصات توعي باش يمدوا لهم شهادة معتمدة. المتربصات كي يجوا لازم يجيبوا من عندهم موديل ولا اكثر، يعني كل وحده واش قدرت، كل وحده مقدورها، يعني تكون خدمته هي في دارها والموديل هذاك تكون قراتو عندي. هذه هي البنات، يعني هذه هي الفكرة. دوك هنايا مازال ما جاوش المتربصات، هذه وجدتها يعني صراحة الليلة من قبل، وجدت هكذا les tables هكذا باش نريح. مازالت الطاولة تاع الاساتذة دوك نوجدها. هنايا يعني صورت لكم مقتطف الاول قبل، يعني كانت ليلة من قبل كي حضرت الطاولات، وهنا مباشرة غدوه من ذاك، يعني صراحة ما كانش عندنا الوقت بزاف باش نصوروا. هنايا كانوا جاو déjà، بداو يجوا المتربصات، كل وحده يعني حطت الحلوة تاعها قدامها، حطت la carte visite تاعها، حطت الاسم تاعها فوق الحلوة هكذا باش كي يفوتوا عليهم الاساتذة يعرفوا اسماواتهم. هنايا شوفوا الحلويات اللي خدموها ما شاء الله عليهم، يعني كيما قلت لهم حمروا لي وجهي قدام الاساتذة. الحلويات كانت كامل ما شاء الله في القمه، ولا غلطة صراحة، يعني فرحت بيهم بزاف بزاف بزاف. كاين بعض المتربصات يعني خلاو لي الحلوة تاعهم في الأخير، ذقتها يعني واش نقول لكم، حاجة بزاف بزاف تفرح والله العظيم يا البنات. فرحت بهم بزاف كي ذقت الخدمة تاعهم، يعني كامل ما شاء الله، دوك الجزيريات معسلين، مقروط اللوز طري ومعسل كيف كيف، les fruits. شوفوا كيفاش خرجتهم، يعني ما عندي ما نقول، بزاف بزاف هايلين، الشكل تاعهم روعه. العرايش كيف كيف، العرايش يعني كي قسمت الحبة كامل la farce هذيك معسله يا البنات، تشوفوها تلمع والله العظيم يا البنات، ماني نزيد عليكم، يعني ما شاء الله كلش بالطبع، كلش بالطبع، كلش عجبني ما شاء الله. داروا البقلاوه، ثومه بريستيج كانت حاضره بقوة الله يبارك. même الموديل هذاك استاذه من الاساتذة بزاف بزاف عجبها، قالت لي موديل بزاف بنين وشكلا بزاف هايل. داروا ايضا، شوفوا داروا les rochers المشكلة، الكعيكعات، داروا هذه الجوزية، tartelettes الجوزية. واش داروا ثاني؟ كان يعني شوفوا كانت انواع مختلفة. الحمد لله كان كاين تنوع في الحلويات، يعني كل وحده كيف واش دارت حلويات، وكاين اللي دارت موديل، كاين اللي دارت زوج، كاين اللي دارت ثلاثة، كاين اللي دارت ربعه، يعني كل وحده ومقدورها، هذاك ما يهمش. قلت لكم صراحة حمروا لي وجهي يا البنات والله العظيم، غير حاجة فاتت بالطبع بالطبع. عجبني الحال الحمد لله. هنايا بعد ما سقموا روحهم كامل المتربصات، فاتوا عليهم الأساتذة، يعني فوتوا عليهم يسقسوهم على الحلويات اللي تعلموهم. يعني أسئلة ما نقدرش نقول لكم، يعني ماشي شرط تكون الموديل اللي خدموه هما، ممكن أنواع واحد أخرين خدموهم. يخدموهم، يعني المهم يكونوا قراوهم، يعني ماشي شرط موديل تكون جايباته هي وخدماته من دارها، ممكن يكون نوع اخر، المهم من اللي قراوهم عندي. هذه هي، يسقسوهم على la recette، يسقسوهم على الميزان، يعني اي سؤال يجي في بالكم يقدروا يسقسوه. هنا كانوا فاتوا عليهم كامل. Bon، كاين البنات يعني اللي خافوا شويه، mais الحمد لله كامل في الاخر داو شهادة تاعهم. نقول لهم مبروك عليكم، ان شاء الله تكون بداية موفقة للجميع باذن الله. على خاطر شوفوا، كاين اللي داروا شهادات باش يبداو المشروع تاعهم، كاين اللي راهم حابين يكبروا المشروع تاعهم، يعني كل وحده واش يحبها. ان شاء الله تكون بداية جديدة وبداية موفقة باذن الله للجميع، ماشي غير اللي جاو اليوم، يعني كامل كامل اللي راهي ناوية حاجة واللي راهي ناوية تكبر المشروع تاعها، ربي يوفقها. هنا كما راكم تشوفوا ما زالت معاهم الاستاذه. يعني شوفوا، لازم يكونوا هذوك الاسئله، ولازم وحده تكون يعني واجدة وتكون واجدة الاسئلة وتكون عارفه روحها واش تجاوب، يعني تكون عارفه les recettes وتكون déjà مطبقتهم من قبل. يعني هذه اهم حاجه، دائما كل ما نكملوا الدورة نقول لهم التطبيق، يعني ما كاش حاجة كيما التطبيق ولا تطبيق الوصفات اللي نمدهم لهم. لازم باش تتعلموا، باش تكبروا المشروع تاعكم، باش تنجحوا، لازم التطبيق. يعني ما كاش واحد يقول ما نعرفش ولا ما كاش ما نعرفش. يعني التطبيق، خطره الاولى، خطره ال deuxième، هذه هي الحاجة اللي تعلمك. انا نمد les recettes، نوري لهم، نعلمهم كيفاش يشكلوا الحبه، كيفاش تطيب، يعني كامل تفاصيل، بصح ماشي كيما هما يروحوا يعاودوا يطبقوا في الدار. يعني لازم هذه النقطة بزاف بزاف مهمه، على بها هنايا يعني يسقسوهم، يشوفوهم لا طبقوا ولا ما طبقوش، يعني لازم يكون التطبيق في الوصفات. هنايا شوفوا ما شاء الله هذاك البلاطو، يعني فيه المخبز، البقلاوه، الفاكهه، فيه انواع مختلفه، يعني كل وحده واش دارت. المهم من هذا الفيديو نقول لهم يعطيكم الصحة البنات كامل كيما كنتو، حمرتوا لي وجهي قدام الاساتذه. فات نهار يعني بزاف هايل، نقول لكم مبروك عليكم، العاقبة نجاحات واحد اخرين ان شاء الله، وبداية موفقة وعمل موفق ان شاء الله. هذه هي البنات، دوكا نخليكم تكملوا الفيديو بالصوت تاع الاساتذة كما كانوا يسقسوهم، هكذا بالك تستفادوا، بالك تدوا فكرة يعني كيفاش تجوز نهار اللي مدوا لهم الشهادات المعتمده. هذه هي البنات، دوك نكمل معاكم الفيديو. نهار 15. ايه بصح شوفي، خرج لك، نقول لك واش ديري، ها نعطيك astuce وتيار سباغيتي، فهمتي؟ سباغيتي دوي عليه عجينة السكر، خاطش غذائي، ما تخافيش، même لو كان كاش صغير ينحي هذه حاجة يحسبها كاش حاجة ياكلها، سباغيتي ما تضروش هذه. ايه هذه شوفي، déjà شوفي، هذه ممنوع يحسبوها شوكولا، تشوفها تحصل له هنا، شوف شوفي، ولا تخدميها chocolat، même تخدميها la pâte à sucre، تخدميها بلا gaine. اي بلا gaine face، تقدري بلا gaine face تديريها وتعوجيها وتخليهم ينشفوا، من بعد غير تشكلي، كشتي تيبس، كي ديري la tylose تيبس، ما ديريش هذه. شوف، يعطيك الصحة. سكينة، الله يبارك، سكينة. سكينة، مكتوب فيما صبري. Bon، سكينة normalement. عطيني la recette. Bon، عندنا درنا كيلة صغيرة، درت 300 غرام، درت 100 غرام سكر، مع مغرفة سيلة كبيرة، ودرت مغرفة 100 غرام سكر. ايه. في 300 غرام، في 300 غرام لوز. ايه voilà، ودرت مغرفة كبيرة سيلة، ودرت مغرفة صغيرة زبدة، ودرنا la vanille، مبشور الليمون، خليتها تبات حبة بيض، درنا حبة. كي تسكريه، باش تسكري بماء زهر ولا؟ درت له شربات. شربات. Voilà، عندي زوج كيسان ماء مع كاس سكر. نحسبوا لها 10 دقائق ونطفوا عليها. يعطيك الصحة. ديري لها كيلا l'extrait تاع المصل. ايه ديرها l'extrait. يعطيك الصحة. هاي bon، هذه. هذه جوزية. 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 راكي دايرة المكسرات من تحت؟ لا. أنا دايرة المكسرات في la pâte. La pâte. جوز. هذه انت خدمتيها؟ ايه، أنا خدمتها. صح. ايه، parce que خدمتهم في الدار بصح. راهم. حتى هذه ثاني. ايه، هذه وقعت صح. هذه نفس الحكاية كيما. ايه، كامل هذوك ممنوعين. ممنوعين. ايه، ممنوعين. نديرو غير هذه. ها؟ مش كيفاش. ايه، درتهم غير. ايه، هذا بيا راهم يعطيني la recette تاع الطلية. إيه. شحال من recette. إيه، كملي. هنا البنات يعني كاين متربصات كانوا شوية خايفين، على بها يعني كانوا يشرحوا لهم باللي يعني هما يديروا الوصفات، بصح من الخوف هذاك ما قدروش يقولوا لهم la recette. المهم يعني في الاخر فاتت، الحمد لله فاتت، داروا لهم ولا عطاو لهم الشهادة تاعهم، ذاقوا من الحلوة تاعهم، يعني كانت كيما قلت لكم بزاف بنينه وتحمر الوجه. هذو الجزيريات يعني ما نهضروش عليهم، جاو معسلين يا ودي، بزاف بزاف بنان. يعطيها الصحة هذه normalement وسام اللي خدمتهم، يعطيها الصحة. وهنا نخليكم البنات يعني تكملوا الفيديو بهذا المقاطع كما كانوا يمدوا لهم الشهادات. مرة أخرى نقول لكم مبروك عليكم، إن شاء الله نجاحات واحدة أخرى بإذن الله. مع السلامة البنات، نلقاو في الفيديو القادم إن شاء الله. ما شاء الله، راكم الله يبارك. يعطيكم.